السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. فوائد الرطب كثيرة لما فيه من تنوع العناصر الغذائية من سكريات وأملاح معدنية وفيتامينات وغير ذلك مما يحتاجه جسم الإنسان. الفرق بين الرطب والتمر: البلح والتمر والرطب هي مسميات تطلق على مراحل نمو ثمار شجرة النخيل، والرطب هي الثمار الناضجة الطرية التي تحمل الفائدة العظيمة والكبيرة، وتعرف الرطب بشكلها البيضاوي المتوسط بالحجم وغلاف ورقي يفصل النواة عن اللب. وتشتهر دول الخليج العربي بزراعة كافة أنواع التمور ذات الجودة العالية. لكن لا بد لنا من التمييز بين الرطب والتمر، حيث يعتبران الثمرة التي تؤكل من شجرة النخيل والتي يطلق عليها اسم بلح، ولكن البلح عندما يبدأ بالنضوج أكثر يطلق عليه اسم رطب. فالرطب بلح قبل أن ييبس فتكون نسبة الماء فيه أكثر من التمر، بينما التمر هو البلح اليابس وقد اكتمل نضوجه وجف ماؤه. وإذا أردنا ذكر المراحل بالترتيب يكون البلح أولها والرطب أوسطها والتمر آخرها. فوائد تناول الرطب على الريق: يعتبر الرطب مقوي للأعصاب والعضلات ويؤخر مظاهر الشيخوخة، حيث أنه يعتبر مرمم لخلايا البشرة ومقوٍ للجهاز الهضمي، خاصة إذا أضيف إليه الحليب. تضاهي فائدة الرطب فوائد بعض اللحوم والأسماك، ويعتبر الرطب مفيداً للمصابين بأمراض صدرية وفقر الدم. يعتبر التمر والرطب ذو فائدة عالية للأطفال والرياضيين والعمال والنساء الحوامل. الرطب من الثمار الضرورية للحفاظ على رطوبة العين وبريقها، ويمنع جحوظها وتشكل السواد أسفل العين، ويقوي الرؤية ويعمل على مكافحة غشاوة العين. الرطب مهدئ للأعصاب وخاصة الأعصاب السمعية ويقويها، هذا بالإضافة لمحاربته القلق العصبي، ويعمل على تنشيط الغدة الدرقية. ويفضل تناول الرطب صباحا مع كأس من الحليب. يعمل الرطب أيضا على تنظيم مستوى السكر الموجود في الدم، فهو يحتوي على نسب عالية من الألياف، كما أنه مضاد للأكسدة. وهناك عدد كبير من الدراسات التي أجريت والتي تثبت علاقة الرطب بتنظيم السكري الموجود في الدم. يعمل الرطب على تنظيم حركة الأمعاء ويساعد كثيرا في تقليل الإمساك. والرطب غني جدا بالألياف، والألياف مساعد جيد لحركة الأمعاء الطبيعية، كما أنه يعمل على تكوين البراز. فيمكن أن تلاحظ مع تناول الرطب بشكل يومي بأن عدد مرات التبرز تزداد وتنتظم، وتلاحظ أن حركة الأمعاء قد انتظمت بشكل كبير مع الوقت. يساهم الرطب في تعزيز صحة الدماغ بشكل كبير، حيث أن الرطب له القدرة في تقليل الالتهابات، والتي لها دور أساسي في الإصابة بمرض الزهايمر. كما أنه يعمل على تقليل نشاط عدد من البروتينات التي يمكن أن تتراكم في الدماغ وتعمل على تشويش الاتصال بين الخلايا وبعضها. ويعمل الرطب أيضا على تقوية الذاكرة والقدرة في استيعاب الأشياء، هذا بالإضافة لمكافحته للتراخي والكسل وزوغان البصر والدوخة. يعمل الرطب على محاربة الجذور الحرة الموجودة في الجسم، كما أنه يعمل على حماية خلايا الجسم، وذلك لأن الرطب من المكونات الغنية جدا بكثير من مضادات الأكسدة، حيث أن تلك المضادات تعمل على تقليل الالتهابات. من مميزات هذه الثمرة أنها تعتبر سهلة الهضم ومنشطة فعالة للجسم، مدرة للبول، وتعمل على تنظيف الكبد بالإضافة لغسيل الكلى، ومهمة جدا في مكافحة السعال والتهابات القصبات الهوائية ومكافحة البلغم. كذلك مهمة لتعديل حموضة الدم المسببة لحصيات الكلى والنقرس والمرارة وارتفاع ضغط الدم والبواسير. يحتوي الرطب على مادة قابضة للرحم، حيث أن تناول الرطب يعمل على تيسير عملية الولادة وتقليل النزف بعدها. ويساعد الرطب على إدرار الحليب للأم المرضع، كما أنه يساعد على النمو، لأن الرطب غني بفيتامين A، هذا بالإضافة لمكافحته العشاء الليلي
والمحافظة على رطوبة الأغشية الجلدية الناعمة التي تبطن الحلق والأنف. يكافح الرطب انسداد الشهية وسلامة اللسان والشفاه والجفون، ويمنح الجسم القوة والحرارة. يساهم تناول الرطب على تعزيز وظيفة الجهاز العصبي، وذلك لاحتوائه على مستويات مرتفعة من فيتامين بي، والذي يعزز وظيفة أجزاء الجسم المختلفة بفاعلية أكثر. كما يحتوي الرطب أيضا على البوتاسيوم الذي ينظم عمل الجهاز العصبي، كما يحسن وظيفة الدماغ، مما يساعد على تحسين نوعية النوم. يحافظ الرطب على صحة القلب والأوعية الدموية، فيحتوي الرطب على نسبة مرتفعة من البوتاسيوم ومستويات منخفضة من الصوديوم، مما يساهم بفاعلية في تعزيز صحة القلب والأوعية الدموية، وذلك من خلال تنظيم معدل ضربات القلب والسيطرة على ضغط الدم، وبالتالي تقليل خطر الإصابة بأمراض القلب والسكتات الدماغية. معالجة مشاكل البشرة: يمكن أن يساعد الرطب في علاج بعض مشاكل البشرة المختلفة، فهو يعمل على تقوية مرونة الجلد، ويعود ذلك لاحتوائه على فيتامين سي وفيتامين بي، والتي تعزز مرونة البشرة وتنعيم الجلد. كما يعمل فيتامين سي كمضاد للأكسدة، حيث يمنع تراكم صبغة الميلانين في الجسم، وبالتالي تقليل ظهور التجاعيد في البشرة. يساعد الرطب على علاج فقر الدم لدى النساء بفاعلية، ويعود ذلك لاحتوائه على نسبة مرتفعة من الحديد، حيث ترتفع نسبة الإصابة بفقر الدم لدى النساء نتيجة الحيض والولادة. يساعد تناول الرطب على الريق في خفض مستويات الدهون الثلاثية في الجسم. فوائد الرطب للرجال: يحتوي الرطب على حمض الأرجينين الأميني الذي يعتبر الغذاء الأساسي للحيوانات المنوية، ويساعد تناول الرطب في حماية هذه الحيوانات المنوية من إصابتها بالتشوهات لاحتوائه على نسب من حمض الفوليك. نسبة السكر العالية في الرطب تمنح الطاقة التي تحتاجها الحيوانات المنوية في رحلتها الشاقة في الرحم باتجاه البويضة، والتي تستنفذ أغلب طاقتها. ونسبة السكر في الرطب يساعد على زيادة سرعتها أيضا. الفوسفور في الرطب يساعد على تقوية الشهوة عند الرجال وزيادة الرغبة. الرطب يحتوي على نسبة عالية من الفلافونيد المسؤولة عن زيادة عدد الحيوانات المنوية وزيادة حجم الخصيتين المنتجة للنطف المنوية. يعتبر الرطب غني بالبورون الضروري للحفاظ على نسبة هرمون الذكورة عند الرجال ضمن مستوياته الطبيعية. كيفية شراء الرطب وتخزينه: عند عملية شراء الرطب لا بد من اختيار الرطب الذي له حبات لامعة، وأيضا يكون غير متضرر. كما أنه لا بد عند شراء الرطب أن يتم تخزينه بداخل عبوات أو أكياس يمنع دخول الهواء إليها حتى عند وضعه داخل الثلاجة، ويمكن تركها لمدة أشهر بداخل الثلاجة. كما يمكن أن يتم تجميد الرطب لمدة أطول. كما أنه لا بد من الابتعاد عن تناول الرطب الذي له رائحة كريهة أو الرطب الصلب، فتلك العلامات التي تدل على أن الرطب بحالة سيئة للغاية. محاذير عند تناول الرطب: يجب على الأشخاص الذين يعانون من مرض السكري الحذر فيما يتعلق بالكميات المتناولة من الرطب، حيث يحتوي على كميات عالية من السكر الطبيعي، وتؤدي كثرة تناول الرطب إلى زيادة تركيز السكر في الدم وارتفاع مستوياته. ويكفي للشخص المصاب بمرض السكري أن يتناول 3 حبات من الرطب على الريق وتعتبر كافية. دمتم سالمين، ومع تمنياتنا لكم بدوام الصحة والعافية. شكرا لكم لمتابعة الفيديو، ولا تنسوا الإعجاب به والاشتراك بالقناة. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.